اهلا بيكم في حلقة جديدة مليانة باخبار مهمة عالمية. فقبل ما نبدأ كده ما تنساش تصلي على النبي وتشترك في القناة لو انت مهتم بالمحتوى اللي انا بقدمه، وتدوس لايك علشان الفيديو يوصل لاكبر عدد من المشاهدين. فيلا بينا نخش في التفاصيل. زين الدين زيدان مدرب ريال مدريد السابق أصبح مرشح لتدريب منتخب البرازيل بعد رفض أنشيلوتي. باريس سان جيرمان بيقدم عرض للتعاقد مع سفيان مرابط لاعب نادي فيورنتينا الإيطالي بعد تألقه في المونديال. وكمان باريس سان جيرمان بيعلن تجديد عقد لاعبه ماركو فيراتي حتى عام 2026. أما نيمار فهو أول لاعب في الدوريات الأوروبية يصل ل 11 هدف ويصنع 10. نانت الفرنسي قرر دفع 5,750,000 يورو لتفعيل بند شراء مصطفى محمد من جلاتا سراي. نسيب بقى الدوري الفرنسي ونروح للدوري الأسباني. ريال مدريد قدم عرض لضم كريستيانو رونالدو لمدة 6 شهور اعتمادا على أدائه وظروفه البدنية دون شروط لقيمة العقد أو اللعب أساسيا، مع إمكانية تمديد العقد لموسم آخر. نروح للدوري الإنجليزي. أعلن نادي تشيلسي التعاقد مع ديفيد بوفانا مهاجم منتخب الكوتيفوار على أن ينضم لصفوف تشيلسي بشكل رسمي بداية من يوم 1 يناير المقبل. بوفانا شارك في النصف الأول من الموسم الحالي مع فريقه في 37 مباراة، سجل خلالها 21 هدف وقدم 7 تمريرات حاسمة. أرسنال يستعد لبناء تمثال لمدربه التاريخي أرسنال فينجر خارج ملعب الإمارات. نروح بقى لهالاند دبابة الدوري الإنجليزي. هالاند بيكتب رقم تاريخي يحدث لأول مرة في الدوري الإنجليزي، حيث وصل هالاند بفضل هدفيه ضد ليدز في الجولة 17 لأسرع لاعب في التاريخ يسجل 20 هدف في موسمه الأول، ذلك بعد 14 مباراة فقط شارك فيها. يليه كيفن فيليبس احتاج ل 21 مباراة، ثم فرناندو توريس احتاج ل 27 مباراة. ليفربول بيضم كودي جاكوبو من اندهوفن الهولندي بقيمة 50 مليون، وتم تقديمه بنفس طريقة مواطنه فان دايك. نروح بقى لأهم حكاية عندنا في الحلقة النهاردة. ايه بقى حكاية محمد النني؟ حكاية النني ان في حد من مشجعي ارسنال نشر على تويتر في فيديو لحظة دخوله في اللحظات الاخيرة من مباراة وست هام يونايتد بالدوري الانجليزي، واطلق حكم المباراة صافرة نهاية المباراة من غير ما النني يلمس الكورة، حيث سخر منه المشجع قائلا: محمد النني نجاح لا يصدق في خط الوسط بيرلو القادم. علق سبايوس على التغريدة قائلا: النني محترف عظيم وزميل رائع، ليس هناك المزيد من اللاعبين مثله في عالم كرة القدم، النني جوهرة عظيمة يحظى بها أرسنال. وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا. فلو انت استمتعت بالحلقة فما تنساش تدوس لايك واشترك في القناة، واشوفكم في حلقة جديدة تانية. سلام.